الكليون تاع اليوم عيطت لنا على جال لافيزال ال جي، قالت لنا بلي لافيزال تاعي راهي تغسل نورمال، بصح كي تبقى لها الدقيقه التاليه باش تكمل البروغرام طافيشي لي ان او ما تكملش البروغرام. رحنا ليها للدار دينا لافيزال تاعها لاتولي. علاش ديناها؟ خاطرش لافيزال هذه رايح لها موتور فاريو. هذا الموتور جاي كيما الموتور تاع ميكرووند. موتور تاع ميكرووند يبقى يدور في الطبسيم لتحتها كيما الماشينه رافي كي تكمل البروغرام تبقى تقلب في الحوايج. موتور فاريو يبقى يدور في الطباسه. هذه هي خدمه موتور فاريو. كان لازم نديو لافيسال عندنا لاتولي بيسك فيها خدمه بزاف كبيره وموتور صغير بزاف. فتحنا كامل لافيسال وخرجنا الموتور فاريو تاعها. هذا الموتور راه يبان قدامكم، شوفوا كيفاش راه مصدي. الموتور هذا خدم بزاف وعيات. هذا لافيسال عندها اكثر من 7 سنوات. عاودنا بدلناه ردينا كل حاجه في بلاصتها ولافيسال تاعها ولات تخدم هايله.